وأما الجدار فكان تحته كنز، يعني كان في كنز تحته لغلامين يتيمين. آه، وهم دلوقتي يعني عشان صغيرين مش هيقدروا إن هم لو اتكشف الكنز اللي تحته. طبعا زي ما انت ما شفت أهل القرية ما رضوش أصلا إن هم يطعمونا، ما رضوش إن هم يأكلونا. طبعا لما واحد يجي يسأل حد في شيء، لو واحد جه قال لك اديني طعام، يعني تعرف إن هو مش شحات، مش واحد مثلا بيسأل عايز مثلا ياخد فلوس وخلاص، عايز يحوش، عايز يعمل. لا لا لا، ده واحد بيقول لك عايز ياكل، يعني هو صادق، يعني واحد جعان فعلا. فما يتطلبش الا اذا كان هو فعلا محتاج للاكل ده. فهم لما طلبوا ما رضوش ان هم ياكلوه. فلو اكتشفوا الكنز اللي تحته الجدار ده فهياخدوه من الطفلين. فاحنا عايزينهم بس لما يكبروا، تمام، ربنا يعني لما يبلغوا أشدهم ويقدروا إن هم يدافعوا عن حاجتهم والحاجة دي، ساعتها هياخدوها، ياخدوا الكنز والكلام ده كله. طبعا القصة أنا حكيتها باختصار. في طبعا رجال دين يقدروا إن هم يحكوا فيها باستفاضة، يقدروا إن هم يشرحوا لنا فيها حاجات تانية أكتر وأكتر. ولكن المغزى من القصة كلها إن في حاجات أنت ما بتقدرش إنك تصبر عليها من اللي بيحصل. فاللي يملك مهارة الصبر، أو يملك الحتة اللي بتبقى إن أنت صابر على اللي بيحصل. اللي حصل دوت حصل ليه، تشوف مثلا. طبعا الأول الحمد لله، وبعد كده بتشوف الحكمة الربانية بتاعته. فده بيبقى حاجة صعبة على النفس. ولذلك يعني جزاء الصابرين الجنة. فاهمني؟ يا ريت تتعلم حاجة زي كده، إنك أنت تصبر وتستنى وتشوف ايه الدروس المستفادة من القصة اللي انت خدتها. دخلت مثلا في شغل ولقيت مثلا الشغل ده مش مظبوط معاك، او لقيت فيه مشاكل، او لقيت فيه اي حاجة، تصبر وبتعرف ان ده درس. اتعاملت مع اشخاص لقيتهم مش كويسين، بتصبر برضو عليهم وتعرف برضو ان دول درس. دول مش يعني هم مش اعداء. هو ربنا حطهم في طريقك لسبب، انك انت تتعلم شيء معين. تمام. هي الحياة كلها دروس. فأهم شيء الصبر على اللي بيحصل معاك. فهي حاجة تقيلة على النفس وحاجة صعبة، ولكن هتفيدك كتير جدا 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 في حياتك. وطبعا كلامي للسن الصغير، العشرينات، 18، مش عارف ايه الكلام ده، لو اتعلمته بدري هتلاقي حاجات في حياتك هتبقى. فطبعا يعني للسن الصغير دوت هيكون مفيد ليهم لو هم قدروا ان هم يصبروا على الأشياء. ده هيبقى سلاح قوي جدا وهينفعهم. شكرا.